السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم في صفحتكم وفي قناتكم وفي محلكم، محل أثاث الثقة. خوتنا محل أثاث الثقة اللي متواجد بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازا. واليوم بإذن الله جبنا لكم هاد la chambre في la haut de gamme. خوتنا كنتوا قلتوا لنا جيبوا لنا des chambres في la haut de gamme، اليوم بإذن الله جبنا لكم هاد la chambre، حاجة الله يبارك تحت اسم l'aquarium. La chambre l'aquarium راهي disponible هنا في محل اثاث ثقة. خوتنا la chambre bien finie و bien solide. خوتنا ما نحكي لكمش على la finition تاعها، حاجة الله يبارك فيها. quatre portes coulissantes مخدومة كامل en bois hêtre، يعني راهي très bien solide خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، يعني حاجة الله يبارك. نتقدموا منها باش نشوفوا la finition تاعها. خوتنا كيما راكم تشوفوا la finition تاعها بزاف شابه. خوتنا شوفوا ال veinage تاع le bois hêtre، شوفوا ال veinage تاع le bois hêtre. والحاجة كذلك اللي تميز هاد la chambre هو هاد le LED. خاوتنا هو هاد le LED اللي فيه خمس الوان. خوتنا حاجة الله يبارك، يعني تغير كل ثانية، حاجة ما شاء الله. راه كاين على اليمين وعلى اليسار كما راكم تشوفوا اللي زادوا طبعوا la chambre تاعنا. كذلك من مميزات هذه الغرفة عندكم راهي مخدومة هنا les portes تاعها مخدومين بال 45 كما راكم تشوفوا خوتنا، حاجة ما شاء الله. وعندكم ال poignées تاع la chambre راهو en bois خاوتنا كيما راكم تشوفوا. La chambre راهي نقية من الداخل ومن برا، la chambre راهي نقية من الداخل ومن برا، فيها quatre étagères plus le bas 5 étagères، يعني خمسة دفات. وكما قلت لكم راهي مخدومة كامل en bois hêtre، حاجة الله يبارك ونقيه من الداخل ومن برا. نروحوا نشوفوا الجهة الوسطى، نروحوا نشوفوا الجهة الوسطى تاع la chambre تاعنا. عندكم trois séparations كيما راكم تشوفوا خاوتنا، حاجة الله يبارك. عندكم deux espaces pour la tringle، وعندكم deux étagères كيما راكم تشوفوا، plus deux tiroirs على الجهة اليمنى كيما راه موضح امامكم في الصورة. حاجة الله يبارك وحاجه bien finie خاوتنا، حاجة ما شاء الله. نروحوا الان ننتقلوا للجهة اليسرى. الجهة اليسرى راهي تماما كما الجهة اليمنى، راهي تماما كما الجهة اليمنى. عندكم quatre étagères plus le bas 5 étagères، يعني خمسة دفات، حاجة بزاف شابه خوتنا وراهي متناسقه جدا ما شاء الله خوتنا. هذه parmi les meilleures chambres اللي راهم متواجدين هنا بمحل اثاث الثقة. الان ننتقلوا خوتنا le lit تاعها. Le lit تاعها راهو standard 1 mètre 90 على 1 mètre 60، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه خاوتنا، حاجة الله يبارك. Le lit تاعها راهو جاي fermé خاوتنا، راهو جاي fermé كيما راكم تشوفوا، يعني les pans de lit تاعو مع le petit dossier كيما راكم تشوفوا، يعني راهو جاي fermé، حاجة الله يبارك. نروحوا le grand dossier. Le grand dossier راهو جاي ب skaï كيما راكم تشوفوا خوتنا، مخدوم ب skaï هنا. وعندكم هذا المرآة plus هذا le LED خوتنا اللي زاد طبع le lit تاعنا، حاجة الله يبارك. كيما قلت لكم le lit راهو جاي standard 1 متر 90 على 1 متر 60. ننتقلوا الان la table de nuit تاعها خوتنا. La table de nuit تاعها عندكم قاعدة زجاجيه، وعندكم هذا ال tiroir ب rail télescopique خوتنا. هذا ال tiroir كي نفتحوه خوتنا نلقاو un tiroir secret لداخل، كي نفتحوا ال tiroir نلقاو هذا ال tiroir secret لداخل كيما راكم تشوفوا خوتنا. كذلك فيه rail télescopique، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله مخدومين كامل en bois hêtre. ننتقلوا la coiffeuse تاعها خاوتنا. La coiffeuse تاعها هي مخدومة بطريقة عصرية وعصريه جدا كيما راكم تشوفوا فيها. هاي المرآة تاعها خاوتنا، l'encadrement تاعها راهو en bois hêtre، هاي مخدومة بال biseau كيما راكم تشوفوا خاوتنا. هاو ليكم ال biseau تاعها، يعني حاجة الله يبارك. عندكم القاعدة راهي زجاجيه بال noir كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. عندكم quatre tiroirs ب rail télescopique، و chaque tiroir خاوتنا عنده un tiroir secret لداخل، chaque tiroir فيه un tiroir secret لداخل هكا كيما راكم تشوفوا خوتنا. يعني chaque tiroir هنا عندكم هذا ال tiroir secret سواء على اليمين ولا عفوا على اليسار، حاجة ما شاء الله خوتنا. والحاجة كذلك اللي تميز هذا la coiffeuse عندكم هذا ال pouf secret خوتنا، هذا ال pouf secret كيما راكم تشوفوا. عندكم هذا ال pouf secret اللي يرجع la coiffeuse تاعنا style bureau، تولي la coiffeuse تاعنا على شكل بيرو خوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. كما قلت لكم هاد la chambre راهي parmi les meilleures chambres اللي راهم متواجدين هنا بمحل اثاث الثقة. خوتنا السعر تاع هذه الغرفة 38 مليون و800، السعر. تاع هذه الغرفة 38 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 58 ولاية. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وصحة فطوركم. سلام.